المهم يا جماعة بدي افرجيكم لفة سريعة في المكان اللي انا فيه، اللي هي غرفتي. بتجنن، حرفيا بتجنن. فانتوا بالمطر، بس برضو المطر حلو بقى. المهم يلا تعالوا تعالوا. المهم بس يخلص منخفضكم احكوا لي، برجع على عمان. اسمعوا، هبة غرفتها جنبي، وانا ما بعرف وين غرفة الصعيدي، انا family فما رح ازعج يعني، بس هبة اللي جاي تعمل relaxation. ف يلا. يا الله، والله ما بعرف مين من الانستغرام بمحيني الستوريات. صورت فيديو بجنن ومرتين نزلته ومحالي. المهم هاي الغرفة، شوفوا ما أحلاها. هون ال reception وهون البلكونة. ركز ركزوا أعزائي إنه ما في منخفض، الأجواء في ال top. الله، وهاي ال view. okay، على السريع على السريع، تخيلوا اني عملت لكم فيديو موسيقى واجواء. الغرفة صورتها بفيديو، والله احطه، مش راح اصورها هلا. طبعا يا جماعة في درج. okay نطلع. المهم وهاي هي ال reception number 2، وهون في كمان شو قاعدة. الله، اسمعوا الجو بجنن. وبس في صح شغلة ما فرجيتكم اياها، الا وهي ال kitchen. إيه شو ال kitchen؟ مطبخ حبايبي، المطبخ. يسعد مساكم. وبس. هاي رقم غرفة هذا اللي بده okay. انا جارتك وليه؟ مرحبا، ليش غرفتك احلى؟ ايش جايين نسوي احنا بآيلا؟ عاد هذا الشيء يخصنا ويخص الوالد. اسمعوا جد، احنا جايين نسوي هون modest fashion فرع العقبة، صح هبة؟ اه هلا بدنا نعمل لكم fashion show of the day. ايوه فرع العقبة. وحتى البنات بس البنات الساكنين بالاردن ابعتوا لنا شو كنتوا اليوم. اليوم الكل متكمكم. بنات العقبة احكوا لنا، خلينا نشوف. احكوا لنا وين موجودين، نعمل event على الضيق. المهم اسمعوا، لا فعليا احنا جايين لمبادرة كتير حلوة بآيلا. هي من مركز الحسين للسرطان، من مكتب الأميرة نجوى.